قد أنسى ما قالوا لي يوما، ولكن لن أنسى أبدا ما جعلني أشعر به. يقال لا تفتخر بشكلك لأنك لم تخلقه، ولا تفتخر بنسبك لأنك لم تختره، وإنما افتخر بأخلاقك فأنت الذي يصنعها. أصبحنا وأنسينا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إذا دعتك قدرتك على ظلم الناس فلا تنسى قدرة الله عليك، فهو القادر وهو الرحيم.